احكي لكم سالفتي. هذا نفس الصحن الطائر، ليش مو ابن اختي؟ اخذ الباعون انت وجماعتك وطيروا بيه. هاي وين السويج؟ مو اشتغل على الخاشوقه، مرت على ايدي لان هو ما ثريد. بصمة. واحنا ناكل لبنب ونمشي، افرح اللي بنلعب تحت يا افرح اللي بنلعب، افرح اللي بنلعب تحت. حامض حلو غدا 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.